اجتمع السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي مع الفريق أسامة ربيع رئيس هيئة قناة السويس، والسيد مصطفى الدجيشي رئيس مجلس إدارة شركة ترسانة جنوب البحر الأحمر. صرح المتحدث الرسمي باسم رئاسة الجمهورية بأن السيد الرئيس اطلع خلال الاجتماع على معدلات الملاحة في عبور قناة السويس خلال العام المالي 2025-2026، وكذا معدلات الإنجاز والجدول الزمني المحدد لتدشين الوحدات البحرية الجديدة خلال الفترة المقبلة، مؤكدا ضرورة مواصلة العمل على توطين صناعة الوحدات البحرية لتلبية الاحتياجات الوطنية داخل القناة والمواني المصرية، وخدمة قطاعات النقل النهري، والانفتاح على الأسواق الخارجية للتصدير بالشراكة مع القطاع الخاص. كما وجه سيادته بضرورة الالتزام بأعلى معايير الجودة ومراعاة الإطار الزمني المحدد لإنهاء الأعمال مع تطبيق اشتراطات السلامة والصحة المهنية وضمان التدريب المستمر للعمالة الفنية. أضاف السفير محمد الشناوي المتحدث الرسمي أن السيد الرئيس تابع كذلك مستجدات أعمال تجهيز مصنعي الفايبر جلاس بشركة قناة السويس للقوارب الحديثة بالشراكة بين هيئة قناة السويس وشركة ترسانة جنوب البحر الأحمر، حيث اطلع سيادته على أعمال بناء عدد من القوارب المصنوعة من الفايبر جلاس، والتي شملت الانتهاء من بناء بدن 3 لانشات رحلات لخدمة السياحة البحرية والنيلية. كما شهد الاجتماع أيضا استعراض الموقف التنفيذي لأعمال بناء سلسلة من 12 سفينة صيد أعالي البحار من طراز رزق وفق أحدث التكنولوجيا العالمية، إلى جانب متابعة مستجدات تصنيع أتوبيس نهري بسعة 60 راكب للعمل لصالح محافظة القاهرة. كما تابع السيد الرئيس تطورات بناء القاطرات البحرية من طراز عزم بقوة شد 90 طن، مؤكدا ضرورة الالتزام بكافة معايير الجودة والأمان.